ولكن يا أستاذ أني أنت ما شاء الله تسكن وتسافر في العالم كله، ونحن يعني في وطننا يعني هناك لا يوجد ملحدون، ولكنهم يعني أنا أنت يعني لقيت ملحد الفطري، يعني الملحد هو الذي ولد في بيت الملحد، صح؟ مثلا رجل صيني، صح؟ منذ سنوات هم ملحدون، صح؟ وكذلك رجل هو ألحد، يعني هو ترك الدين. ما توجد الفرق بينهما. يعني الرجل الملحد هو ذهب إلى الإلحاد بالتفكر والتدبر والقراءة و والرجل الآخر هو ولد في بيت الملحد. هل وجدت هناك فرق بينهما؟ أكيد فرق، يعني لأن الذي ألحد الأكيد قد تفكر فيه الموضوع، صح؟ يعني قد تفكر في الموضوع يعني بالأساس، يعني وأخذ قرار، صح؟ والذي تربى ببيت يعني غير متدين بالعكس، يعني يمكنه أن لا يتفكر بالموضوع أبدا، صح. يعني كذلك الثقافة يعني يعني إذا نستطيع أن نستفيد من الثقافة باللقب الثقافة لأنها تشمل الأديان والإلحاد، يعني بس في فرق بين أن تأخذ هوية عن طريق الثقافة وأن تأخذ هوية عن طريق التفكر، يعني ما هذا هو الفرق. شكرا يا أستاذ، أشكرك مرة أخرى، وأتمنى أن تتاح لي الفرصة للحديث مرة أخرى إن شاء الله. وسوف نستفيد من علمك، وقد استفدت كثيرا والله. يعني أنا أدعو لك أن يوفق الله تعالى وأن يزيد في علمك وفي فكرك، وأن يوفقنا أن نستفيد منه. شكرا لك، جزاكم الله. أنا استفدت، الشرف لي، أن جاد الشرف لي.